السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم حريشات ديال الجرع او الشعير البلدي بالجبن والبصله. المهم تبعوا معايا كاع المراحل الله يخليكم. عندي هنايا البلبوله اللي غسلتها مزيان، حيدت منها كاع ديك النخاله. دابا راه الوحدة ديال النهار، غنوجدوها ان شاء الله باش نفطروا بها. غسلتها مزيان باش تحيد ليها ديك النخاله، وغندير ليها الماء الطايب، وغادي نخليها ان شاء الله حتى يقرب المغرب، وعاد نكمل المراحل الاخرين اللي غندير ليها ان شاء الله. هانتوما صافي درتها، عمرتها بالماء وخليتها، الماء راه طايب باش ديك البلبوله ترطاب. راكم تتعرفوا البلبوله ديال الجرع تتكون قاشحه شوية، وبالاخص هاد الجرع البلدي ماشي بحال داك الرومي اللي كيتباع تتكون بيضة، هادي راه ديال الجرع البلدي وعاد مصوبه ديال الدار، ضروري دار ليها الطريقة باش يجيونا دوك الحريشات رطبات، ما يجيوناش قاصحين وما ياخذوش الوقت بزاف في الطياب. صافي غطيتها وغادي نخليها ان شاء الله تنوض نشقاو على الفطور. انا جيت دابا لدوك البلبوله اللي درت قبيلة، ها نتوما كتشوفوا راه تشربات داك الماء اللي كنت درت ليها طايب. ها نتوما راها بعجات دابا ورطابت، ما غاديش تاخذ الوقت بزاف في الطياب. دابا غادي نجي لاضافات اخرين. عندي هنا البصله الخضاريه اللي مقطعه، عندي الربيع، الزيتون الكحل، الخميره، الملحة، كاس ديال الدقيق تاع الزرع، وكاس ديال السميده، والجبن من بعد ان شاء الله تنبدا نطيب عاد نديرو. دير خميره على حسب الوقت، لا كان معكم الوقت باقي ما تكثروش الخميره، كنتو بغيتوها شوية مجروبين عليهم ديروا معلقه ديال الخميره. صافي جبت درت الخميره، خويت عليها واحد شوية الماء دافي، حيت مجال غنخليها واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة باش تخمر. غنجيد من داك الكاس ديال الزرع، الدقيق ديال الزرع، اللي ما عندوش الدقيق ديال الزرع يدير ديال القمح بنخالته. هاد الحريشات سبق ليا شاركتهم معاكم، ولاني اول مرة ندير فيهم هاد الجبن. درت من دقيق تاع الزرع، ودابا تندير من السميده. هاد السميده ضروري ديروها حيت هي اللي كتجمع لكم داك الزرع، كما كتعرفوا الزرع تيكون حرش شوية، ضروري من السميده. ندير الربيع طري، ندير البصله الخضاريه اللي قطعت، الزيتون الكحل غنخليه حتى نبغي نطيبهم باش ما يطلقوا لياش كاع يدير ليا اللون مع كيطلق. ولا بغيت ديروا حتى الزيتون الخضر ديروه، تقطعوه وديروه. غندير زيت العود، تيجيو زوينين وصحيين وما فيها باش في رمضان نديروهم حتى هما، ما درتهمش كاع في هاد رمضان، ضروري نديروهم حتى هما شي نهير هكا. صافي كنخلط هكا مزيان، غنخلي واحد شوية بين ما خمارو، عاد ندير الملحة وندير هاد الزيتون الكحل. انا خليتهم شوية صافي راه بداو تيخمارو، درت الملحة، ملحة على حسب الذوق، الزيتون راه مالح ما كثرتش الملحة. ودرت دابا الزيتون، وغنجيد ديك السميده اللي باقا ليا وداك الدقيق تاع الزرع، وندوزو ان شاء الله باش نبداو نطيبو الحرشه، الحريشه ديالنا. انا كملت الكاش اللي وريتكم ديال الدقيق تاع الزرع. غنكمل داك اللي باقي تاع السميده تا هو. وفي الاول كاع فاش درت البلبوله، في الاول درت جوج كيسان ديال البلبوله، راه بعجات هذيك البلبوله تبارك الله، راه جامدة فيهم شحال من حرشه تبارك الله جات. درتهم انا صغارات فرديات، تقدروا ديروها حرشه كبيرة الا بغيتوا، ولكن صغيورات حسن حتى لا بقاو تيبقاو مزيانين. صافي درت الكاس تاع السميده والكاس ديال الدقيق تاع الزرع، وفي الاول درت جوج كيسان تاع البلبوله، بحال 4 الكيسان المجموع، 4 الكيسان من هذوك ديال الاتاي، ماشي دوك الكبار كاع. وراه تبارك الله مدى لاحو. صافي خلطت هادشي مزيان. مازال غنجهد الكمون في الاخر، غنجهد الكمون. الكمون تيتواتى مع الزرع، تقدروا ديروا الزعتر، تقدروا، انا كندير الكمون. صافي هذا هو المرحلة الاخرى، وندوزو نطيبو ان شاء الله الحريشات ديالنا، وجدوهم للفطور. غندير المقله تسخن فاش غنطيبهم، داك المقله الثقيلة. جبت شوية زيت العود، ايوا راهم زوينين وصحيين، فيهم كاع هادشي زوين وصحي، زيت العود والبصيله وداكشي كاع زوين، كلشي طبيعي. صافي انا جيت كنصوف الحريشات، نديرو على الحجم اللي بغيتو، تقدروا ديروا شي غلاقه ولا عندكم شي اطار باش كديروا هذاك ديال الحرشه الاخرى باش كنديروا الحرشه ديال القمح. هانتوما كنهز داك جبلي بهذيك المعلقة وكنرجع نغطي عليه من الفوق، وتنفندو في البلبوله اللي رقيقه منفوضه حتى هي من النخاله. كنغطي على داك الجبن وكندير هاد القطاع هذا، ايوا كنبسط هكايا مزيان. كنجيد شوية د البلبوله من الفوق وكنضغط، هانتوما كنضغط هكاك باش يجيو مقادات. ولا ما عندكمش هذاك ديروا غلاقه ديال القرعة، دوك القراعي ديال العسل هما باش كنت كندير في الاول حتى شريت هادو. نزيد معكم وحيده اخرى، وهاد الخليط خليوه شوية مطلوق باش يجيوكم دوك الحريشات رطبات. الا قصحتو غيجيكم دوك الحرشات يجيو قاشحين، ما يجيوش زوينين. نتوما تهجي داك الجبن وكديريه، تقدروا داك الجبن تزيدوا عليه الزعتر، تزيدوا عليه شوية د العسل، تزيدوا. المهم الواحد الا بغى يدير شي حاجة راه كيدير، يجبد من راسو ويصوب. صافي نتوما معكم هاد الوحيدة نبسطها مزيان ونزيد شوية د البلبوله. راهم جاو زوينات بزاف حيت العجينة ديالهم مطلوقه، جاو رطبات وزوينات. رحنا فطرنا بهم، عاد دابا كنقد في الفيديو. صافي كنضغط مزيان وكنهج حتى كيشدوا روشهم وكنقلبهم. ها نتوما الطريقة اللي كنديرها هكا باش كنقلب، ما يمكنش تقلبيها بيدك حيت غتقطع، غادي تفرتت الا درتيها بيدك. حتى كتشد راسها عادي يمكن تخدمي يدك. ها نتوما شوفوا الحريشات ديالنا كيجاو، والله الا جاو زوينات بزاف. ديك البصله الخضاريه وداك الجبن وداك، ها نتوما تبارك الله ديك الكمية 4 الكيسان، جوج تاع البلبوله وواحد ديال السميده وواحد ديال هذاك الدقيق تاع القمح. راه لاحوا ليا تبارك الله شحال من حريشه هكا فرضيات زوينات كلينا وبقى منهم. الا كانت وحده تتبقى اللهم هكا حسن، كل يهز وحيده قدامه ولا جوج ولا اللي بغاو، حتى لا بقاو تيبقاو زوينات حتى الغد وتسخنوه. ايوا ها الحريشات ديالنا، المغرب راه قريب يأذن. غنقطع لكم واحد الوحيدة تشوفوها كي جات من الداخل، كي جاو بداك الجبن اللي فيهم. هانتوما شوفوا كي جا داك الجبن. الله يخليكم كملوا الفيديو حتى الاخير، اللي ما مشترك يشترك وديروا لايك لتاكرارت، الله يخليكم راه القناة باقا محتاجه بالدعم. هانتوما شوفوا كي جاو من الداخل داك الزيتون والبصله وريحه الكمون، شي حاجة زوينة بزاف. بالصحة والراحة، ديروا لايك لتاكرارت. شكرا على الدعم.